السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين باك اكزومات. اليوم غادي نخدمو تمرين في حساب التكامل. غادي نخدمو 5 ديال التكاملات، كل واحد بالطريقه ديالو الخاصه كيفاش غنخدموه. دونك قبل ما نبداو ليكزارسيس انا كنحط لكم دائما لا سيري ديكزارسيس في البلوغ، في لو سيت ويب ديال باك اكزومات. دونك سيروا ديجا حاولوا مع التكاملات، حاولوا تحلوهم كل واحد بطريقه، ومن بعد شوفوا لا سوليوشن في الفيديو. دونك حنا نبداو على بركه الله. نحلو التكامل الاول. اي واحد شنو عطاونا فيه؟ تكامل من واحد حتى ل ديال الداله واحد على اكس عامل جوج زائد الين اكس لكل اس 3 دي اكس. دونك انا دابا كنخدم معكم التمارين على اساس انكم تكونوا شفتوا الدرس وفهمتوا الدرس، لان اهم حاجه قبل ما كنخدموا اي تمرين هي نكونوا ضابطين الدرس. دونك انا ما كنديرش معكم الدروس، كنخدم معكم التمارين، لان اهم حاجه من بعد الدرس هي انكم تخدموا تمارين مختلفه ومتنوعه. دونك دابا سوبوزون انكم شفتوا الدرس وفهمتوه وعارفين شنو هو التكامل، وعارفين بعض التكاملات اللي معروفه كيفاش كنحسبوها ايتترا. المهم حنا كنديروا تذاكير كنديروا بعض التذكير في لي زيكزارسيس اللي كنديروا. فوالا دونك نبداو التكامل الاول. عندنا من واحد حتى ل ديال الداله واحد على اكس عامل جوج زائد ان اكس اس 3. دونك اول حاجه نفكروا فيها نديروها هي نبداو نبسطوا الداله اللي في الداخل تاع التكامل. هذه باش نقدروا نبسطوها نفرقوا واحد على اكس مضروبه هذه، نجيبوا الاس يولي هو اس ناقص 3. ما درنا والو، واحد على جوج زائد الين اكس اس 3 هي جوج زائد الين اكس اس ناقص 3 دي اكس كتساوي. هنا شنو كيبان لينا؟ شنو هي الداله واحد على اكس؟ الداله واحد على اكس هي التكامل ديال الداله الين اكس، ماشي غير التكامل ديال الداله الين اكس، مي التكامل ديال الداله الين اكس زائد سي اي كونستانت. حنا عندنا سي هنا هي جوج، دونك واحد على اكس بالفعل هي التكامل ديال الداله الين اكس زائد جوج. الين اكس زائد جوج بريم هي واحد على اكس مضروبه في الين اكس زائد جوج اس ناقص 3. فوالا بانت لينا واحد الداله اللي معروفه اللي هي اف بريم. انا نكتبها هنا بالقلم. اف بريم فوا اف اس ان شنو غتكون؟ دونك هذه هي واحد على جوج جوج زائد الين اكس اس ناقص جوج من واحد حتى هانتوما شوفوا شنو درنا هنا. عندنا هذه هي الداله اف، نعتبروا اف هي الين اكس زائد جوج. عندنا اف بريم فوا اف على بيسونس واحد ان. دونك شنو غتكون هاد الداله؟ شنو غتكون التكامل ديالها؟ غيكون هو واحد على جوج، لان في الاس غيكون عندنا جوج، باش الا درنا الاشتقاق ديال هذه جوج غيمشي مع جوج، دونك ما كتبقاش جوج هنا، فوا جوج زائد الين اكس اس ناقص جوج. الا درنا الاشتقاق ديالها شنو غتكون؟ هي جوج زائد الين اكس اس ناقص جوج ناقص واحد اللي هي ناقص 3. فوالا دونك هذه هي التكامل ديال هاد الداله. الا حسبناها عوضنا او وعوضنا واحد غتعطي لينا هنا واحد على جوج مع 4 مع جوج. مهم الا حسبنا كلشي غتخرج لينا 5 على، الا ما درتش صوف فوت دو ما با غتخرج 5 على 72 الا عوضنا ب او وعوضنا بواحد، لان اون جينيرال اف دو اكس التكامل ديال اف دو اكس من ا ل بي هو اف دو بي موان اف دو ا. فوالا دونك اف دو او moins f de
1. فوالا دونك سوف فوت دو ما بار، هذه هي النتيجه اللي كتخرج 5 على 72 في التكامل الاول. نشوفوا التكامل الثاني شحال غيخرج لنا فيه. اي 2 كتساوي انتغرال من 0 ل 4 ديال اكس فوا راسين ديال 2 اكس بلس 1. كتساوي دونك هنا اول حاجه غنفكروا فيها هي غيخصنا واحد جوج. دابا شوفوا علاش غيخصنا واحد جوج، دونك غنضربوا فيه ونقسموا عليه. واحد على جوج حنا قسمنا عليه ونخرجوه سي اون كونستانت، نخرجوه من لانتيغرال ونضربوه في جوج. نحاولوا نبسطوا الداله اللي في الداخل ديال التكامل. غتشوفوا معايا شنو غندير. هنا كاينه 2 اكس، هنا كاينه 2 اكس بلس 1، دونك هنا غنزيد واحد ونقصو بلس 1 موان 1 مضروبه في جذر جوج اكس زائد واحد دي اكس كتساوي واحد على جوج لانتيغرال من 0 ل 4. شنو غنديرو هنا؟ غنشرو هي جوج اكس زائد واحد فوا راسين ديال 2 اكس بلس 1 موان راسين 2 اكس بلس 1. هنا غير نشرط هادي مع هادي. فوالا كتساوي واحد على جوج من 0 حتى ل 4 ديالاش هادي هي جوج اكس زائد واحد أس واحد، وهادي هي جوج اكس زائد واحد أس واحد على جوج، لأن جذر ان بصفة عامة جذر ان كتساوي ان أس واحد على ان، واحد على جوج عفوا. دونك هادي واحد وهادي واحد على جوج، واحد على جوج زائد واحد هي 3 على جوج، جوج اكس زائد واحد أس 3 على جوج مضروبة فاش؟ مضروبة في جوج اكس زائد واحد بريم. جوج اكس زائد واحد بريم هي شنو؟ هي جوج، دونك راه كاينه واحد جوج ضربنا فيها، دونك خصنا نقسموا عليها. ها هي نجيبوها لهنا غتولي واحد على 4 ناقص هذيك جوج اللي ضربنا فيها نضربوا فيها على كلشي في كلشي الداله، دونك حتى هنا غتكون جوج اكس زائد واحد بريم اللي هي جوج مضروبه في هذه اللي هي جوج اكس زائد واحد أس واحد على جوج دي اكس. نكملوا كتساوي هذيك واحد على 4 اللي خرجنا راه كتبقى صافي. شنو بان لينا؟ بانت لينا مشتقه كنعرفوها نفس هذه اللي لقينا هنا تقريبا. عندنا واحد اف بريم فوا اف على بيسونس ان موان واحد اف بريم اخرى فوا اف على بيسونس ان. دونك شنو غتكون هي؟ غتكون هي 3 على 5 3 على جوج باردون 3 على جوج مضروبه في جوج اكس زائد واحد أس 5 على جوج هنايا، وهنا غتكون هي جوج على 3 مضروبه في جوج اكس زائد واحد أس 3 على جوج. هي غتكون 3 على جوج اكس زائد واحد أس 5 على جوج ناقص جوج على 3 جوج اكس زائد واحد أس 3 على جوج من 0 ل 4. دونك الى عوضنا بون تعويض ما كناخدش فيه وقت لان ماشي شي حاجه اللي هنا 3 أس 5 ناقص جوج على 3 فوا 3 أس جوج ناقص جوج على 5 زائد 5 على 3. فوالا دونك انا حسبت من قبل صوف فوت دو ما بار كتخرج الى ما درتش خطا كتخرج 295 على 15. فوالا هذا بالنسبه للانتيغرال الثاني. دو لانتيغرال الثالث اي 3 ايغال لانتيغرال من 0 لجوج ديال جوج اكس على اكس زائد جوج دي اكس. الوغ
هنا كاين واحد لاستوس، ما غنقولش ديما مي غالبا فاش كيكون عندنا، نغطيو على جوج، فاش كيكون عندنا اكس على اكس زائد اي حاجه، سي اي كونستانت زائد واحد زائد جوج زائد ثلاثة اي حاجه، غطيت على جوج بمعنى انني غنخرجها. اوكي نخرجوها بعدا باش تبقى كتبان لينا غير اكس على اكس زائد جوج. واخا ما درنا والو، خرجنا جوج كونستانت، نقدروا نخرجوها من خارج من برا التكامل. جوج هنا قلت لاستوس هو شنو كنديروا، كيكون عندنا اكس هنا و اكس هنا بلس شي حاجه، هاد شي حاجه كنجيو للبسط كنزيدوها وكنقصوها. علاش؟ باش كنديروا واحد الاختزال. غتشوفوا غنزيدو جوج ونقصوها. شنو كيبان لينا هنا؟ اكس زائد جوج اكس زائد جوج، دونك غيكون واحد الاختزال ديال اكس زائد جوج. الا اختزلنا به غتبقى واحد، وهنا غتبقى لينا ناقص جوج على اكس زائد جوج. دابا ممكن نفرقوا الانتيغرال، اما هنا ما كانش عندنا حتى شي داله معروفه اولا انتيغرال عادي ماشي انتيغرال اوزويال. حنا كنديروا دي جيمناستيك هنا حتى كنخرجوا في دي انتيغرال اوزويال. دونك هذه غنفرقوها، هي الانتيغرال من 0 ل 2 ديال واحد د اكس ناقص الانتيغرال من 0 ل 2 ديال، ولا نخرجوا جوج نخرجوها ديال واحد على اكس زائد جوج د اكس. فوالا نحسبوا عادي. هذا هو الانتيغرال ديال اكس، دابا وهذه غتعطينا الين ديال اكس زائد جوج، الين ديال بيان سور لا فالور ابسولو ديال اكس زائد جوج من 0 ل 2. بيان سور كلشي مضروب في جوج لان من الاول خرجناها. صافي وكنعوضو. هنا غتبقى جوج ناقص صفر ناقص جوج فوا الين 4 ناقص الين جوج. في الاخر كتخرج لينا 4 فوا واحد ناقص الين جوج. فوالا دابا الانتيغرال رقم 3. نشوفوا الانتيغرال ما قبل الاخير الرابع اي 4. عندنا فيه لاغ طونجونت. فوالا من 0 ل 1 ديال غاسين ارك طونجونت اكس على 1 زائد اكس كاري. دونك هنا كذلك عندنا الجذر غادي نردوه أس. جذر ارك طونجونت اكس هي ارك طونجونت اكس أس 1 على 2 على 1 زائد اكس كاري دي اكس. هنا ما غنديرو والو، غادي هادي غنردوها هي أس ناقص 1 على 1 زائد اكس كاري هي 1 زائد اكس كاري أس ناقص 1. فوالا وهادي عندنا دالة اوزويال كيف ما شفناها في التكاملات اللي قبل. غتكون هي 2 على 3 ارك طونجونت اكس أس 3 على 2 من 0 ل 1. إلا عوضنا كتخرج لنا 2 على 3 مضروبة في بي على 4 أن ارك طونجونت 1 هي بي على 4 أس 3 على 2 و ارك طونجونت 0 هي 0. التكامل الأخير إي 5 هو التكامل من 0 ل بي على 3 ديال سينوس إكس على 1 ناقص سينوس أو كاري إكس. هنايا تكامل بسيط. عندنا سينوس إكس هي شنو؟ هي موان كوسينوس بريم إكس، لأن كاين واحد الشكل بسيط كنعرفو به دغيا المشتقة والتكامل ديال سينوس وكوسينوس. هنا سينوس كوسينوس إكس موان سينوس إكس موان كوسينوس إكس. دونك هنايا مشتقة بريم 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 بريم
سينوس بريم ديال اكس هي كوس بريم ديال اكس هي موان سين اتسيتيرا، كتمشي هكا. دونك سينوس اكس هي موان كوس بريم دو اكس على واحد ناقص سينوس او كاري اكس. هي شنو؟ عندنا كوس كاري اكس بلس سين كاري اكس كتساوي واحد. دونك واحد ناقص سينوس كاري اكس هي كوسينوس كاري اكس، نعوضوها بها هنا. فوالا، وهذه هي المشتقة ديال واحد على كوسينوس اكس من صفر حتى لبي على 3. الى عوضنا كتخرج لنا واحد. فوالا، هادو هما التكاملات اللي خدمنا اليوم. دونك كيف ما قلت غادي تلقاو لا سيري ديكزيرسيس في التحت في لا ديسكريبسيون، كنخلي لو لين ديال لو بلوغ. غتلقاو اوسي لو لين ديال لو بلوغ فاش كندير لي ريزومي دي كور. اي فوالا، دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا التكاملات تاع اليوم. بون كوراج، في امان الله.